بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. مقابلة أكيد جدا وأنا باش تكون صعيبة ضد فريق معناها تعرف اللي في ظروف معناها صعيبة، ولكن فريق كبير، فريق عنده تاريخ، فريق عنده changement زاد في staff technique، donc ثم افكار جديدة peut-être. ثم شفناه حتى المقابلة اللي فاتت ضد CRB معناها كان ظهر بوجه معناها محترم. بالنسبة لنا احنا معناها اذا كان نحبوا نمشيو معناها في الامور الايجابية اللي نحن فيها توا jusqu'à la fin، معناها لازمنا نكونوا اول حاجه، اول principe ساعة معناها لازمنا تفاهمنا مع الملاعبيه وقعدنا مع بعضنا، لازم les points اللي هنا اللي في ستيف يقعدوا في ستيف ان شاء الله. وهذا من الماتشات اللي قعدوا اللي باقينا، donc لازمنا نكونوا واجدين، رانا واجدين باذن الله. donc ان شاء الله معناها نهار الماتش le jour J يبدو الولاد الكل معناها décidés و déterminés وفي forme وفي في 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 وضعية باهيه باش نجنيو ثلاثة نقاط ان شاء الله، اللي ماهوش يكونوا ساهلين طبيعي جدا، ما عادش حتى ماتش ساهل من هنا حتى لاخر الموسم. شفنا الماتش، مش ماتشات وفاق سطيف برك، شفنا حتى الماتشات الاخرين. donc اليوم rythme تاع 3 matchs par jour par semaine تقريبا، OK كي يجيو بعد راحة نتاع une semaine OK، كي يجيو يوليو معناها successifs معناها ورا بعضهم ديما، donc تلقى ديما اشكاليه، ولكن الحمد لله رانا واجدين ان شاء الله. اللقاء هذا راح يكون خاص للطاقم الفني، ما راحش تكون على دكه البدلاء انت والمساعد تاعك كريم دلهوب، كيف راح تتعاملوا مع الوضعية هذه؟ لا سهل، donc الملاعبيه يعرفوا شو مطلوب منهم، ويعرفوا نحن ايش نحبوا، ونعرفوا هم شنو يقدروا يعملوا. و déjà نبداو قراب نحن كي موجودين في ال tribune والجمهور ماهوش موجود، donc قراب يسمعونا، عندنا شكون يعدي ال message كان ثم حاجه. donc الملاعبيه ما توا دخلنا منعرج، الملاعبيه توا هما les vrais acteurs وهما les décideurs، هما اللي يحبوا، اذا كان يحبوا على l'exploit c'est eux ماهوش نحن. donc نحن بجنبهم نعطيهم نقيديهم وكاهو، donc ربي يهدي وكاهو. من ناحية التعداد شو نسترجعوا لاعبين ولا راح يبقى نفس؟ لا لا، ما نسترجعوش لاعبين، كالعادة الاربعة الملاعبيه. bon peut-être on va récupérer سفيان خضيري اللي معناها ان شاء الله يكون معنا مع المجموعه، من غير معناها اليوم معناها ال cage ولا المرمى نتاع وفاق سطيف معناها شفناه معناها اصبح في مأمن، معناها que ce soit معناها مع سفيان خضيريه، que ce soit مع خيري اللي عمل trois matchs معناها في مستوى محترم جدا، كيف كيف دعاسي عندنا في ثقة، و c'est un jeune كي معناها اللي جاي، ولا حتى les deux jeunes اللي وراه زادي والاخر، donc ما عندناش مشكل في حراسة المرمى. donc récupère خضيري، mais l'absence نتاع récupère خضيري و récupère قراوي aussi. donc l'absence تاع جحنيت مازال شويه، ممكن peut-être la semaine prochaine يبدا معنا. عريبي كيف كيف مازال شويه، ان شاء الله on récupère les deux joueurs هذوما اللي هما deux joueurs clés بالنسبة لنا احنا، ان شاء الله في اقرب وقت ان شاء الله.